السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله اليوم غادي نخدموا على لي زيكسيبسيون في اس كيو ال. دونك غنخدموا على لو بلوك تراي كاتش كبلوك عادي كيفاش كيخدم، ومن بعد غادي نشوفوا ثرو علاش تطلق وكيفاش ممكن نخدموها. دونك بسم الله نبداو. غادي نستخدم لا باز تي بي 1. غادي نخدم برومييرمون بلا طابل بروبريتير. دونك درت منها سيليكت باش تشوفوا ان ديجا عامرين فيها يعني لي لين، وعندها البيكا يعني عندها لا كونترانت بريماري كي. غادي نحاول ندوز واحد الانسيرت. دونك هنا غادي نعطي فالور ديجا كاينه، يعني غنعطي انسيرت خاطئه لان حنا كنعرفوا ان البيكا ما خصهاش تعاود. ما عنديش الحق انني نسجل واحد البروبريتير بالنمره واحد، لان النمره واحد ديجا هي نمره ديال البروبريتير مسجل في لا باز دو دوني. دونك هذه غتعطيني خطا عادي. فوالا الخطا ديال اللي كيعطيه ليا السيستم. دابا الا دخلت هاد لانستركسيون في واحد لو بلوك تراي كاتش، دونك لانستركسيون اللي بغيت نيكزيكوتي غنديرها في تراي، وفي الكاتش نافيشي انا ان ميساج ديغور بيرسوناليزي ولا انا هنا خدمت غير ببرانت، يعني غير ميساج عادي هو ديغور ولكن ما غاديش يبان يعني بالاحمر. ميساج عادي حيت برانت كدير ميساج عادي، اما نورمالمون بغينا نديرو ميساج ديغور نقدروا نخدمو بريز ايرور. دونك غندوزو هاد لو بلوك دانستركسيون. كما كتشوفوا ما بقاش كيطلع ليا لو ميساج اللي كان في الاول ديال لي زيرور، مي ولا كيطلع لو ميساج بيرسوناليزي اللي عطيتو. الا بغيت نشوف النوع ديال لي زيرور كنزيد تما ثرو، كيطلع ليا الميساج اللي عطيتو انا زائد لو ميساج باغ ديفو مع النمره ديال ليكسيبسيون. دونك هذا هو الاستخدام ديال ثرو في البلوك كاتش. فاش تتعيط لثرو في البلوك كاتش هي كتخلي ان الميساج ديال ليغور يتافيشا مع النمره ديال ليغور ومع الكود ديالها. دونك غنحاولوا نديروا مثال اخر على الروكيت ابديت غنخدموها في وسط البلوك تراي كاتش. مثلا هنا بغيت نبدل سي اي ان، واخا هو بريماري كي راه من حقي انني نبدلو، غير الفالور جديده اللي كنعطيه خاصها تكون فالور ما كايناش ديجا في الطابل. اما واش نبدلو لا راه ماشي مشكل، تقدر تبدل البيكا. دونك هنا انا قلت انني غادي نافيشي واحد لو ميساج اللي كيقول لي بوتيتر ان البيكا اللي بغيتي تعطي اكزيست ديجا. غادي نزيد واحد الوير باش ما يتبدلوش ليا كلهم. غنخدم مثلا على هذاك اللي كان عنده سي اي ان واحد، غادي نردها هي 11 حيت درت ليه بلس ايكال 10 في الابديت. دونك بغيت نردها هي 11. غنلقاو بانه غادي يدوز عادي لان ما عنديش يعني شي واحد اللي ديجا النمره ديالو 11. اذا انا داك مول واحد غنرد ليه النمره ديالو 11 عاديه غادي تدوز. غادي نديرو ابديت وحده اخرى بحيث هذاك اللي عنده سي اي ان 11 غنردوا ليه 21. كما كتشوفوا 21 ديجا اكزيست في لا باز دو دوني، يعني هذا الابديت نورمالمون خصها ما تدوش. دونك فاش ما كدوش تتافيشي ليا الميساج اللي عندي. الا ما درتش ثرو، الا درت ثرو كتعطيني حتى لو ميساج باغ ديفو اللي كان مع ليغور الحقيقيه اللي كاينه. يعني انا برانت كنقدر انكابسولي بها غير الميساج، يعني نعطي شي ميساج من عندي. دونك هنا دابا غنعطي مثلا غنقول ليه باش نشوفوا كيفاش غتخدم ثرو في وسط البلوك تراي. غنقول ليه مثلا الى ندير واحد سيليكت ديال لي بروبريتير اللي عنده النمره 21، نقولوا الى ما كانش دونك اف نوت اكزيست دوز الابديت ايلز الى لقيتيه ثرو. وهنا فاش كدير ثرو كيخاصك تعطي ليها نمره ديال ليغور، كتعطيها الميساج ليغور ومن بعد كتعطيها ستيت. بالنسبه للنمره ديال ليغور اللي كنختارو خصها تكون فايته واحد لا مارش ديال 50,000 جو سيبوز. دابا انا عطيتها 11، حنا نجربوه ونشوفوا واش غادي تدوز لينا. وستيت خاصها تكون ما بين 0 و 255. دونك غادي نشوفوا حنا نورمالمون دابا غدوز للترو كما شفتوا غادي تعطيني بروبليم ديال ان
داك النمره 11 ما تقبلاتش ليا. دونك غنمشي نبدل 11. دونك كما كتشوفوا شوفوا دابا يعني الدور ديال ثرو في وسط البلوك تراي هي انها il permet de lever une nouvelle exception ولا exception personnalisée اللي كتعطيني يعني كتعطى بالكود ديالها بالنمره ديالها بالميساج اللي عطيت انا فيها. دونك بيان سور نقدروا دابا نتجاوزوا هذاك برانس اللي كنا كنديرو في الكاتش. دابا الا حيدتهم بجوج غنشوفوا ما يبقى يعطيني حتى حاجه، كيافيشيش ليا شنو المشكل وما كيدوش بيان سور لا روكيت لا دثرو في بوغ افيشي في الكاتش باش يافيشي ليا ليغور. دابا كما كتشوفوا كيافيشي ليا ليغور ولكن بيرسوناليزي او ليكسيبسيون بيرسوناليزي اللي انا عاطيها لو ميساج ديالها والستيت ديالها والنمبر ايرور ديالها. سي اون ا بيان كومبري دابا كيفاش كنخدموا بالبلوك تراي كاتش وثرو ولا شتاتليق. قلنا الا حطيناه في وسط الكاتش راه كتمكنني انني نافيشي ليكسيبسيون مع النمره ديالها مع الستيت ديالها، يعني الميساج كو سو سوا ميساج باغ ديفو ولا الميساج اللي انا عاطيها. الى درت ثرو في وسط ترايك في البلوك تراي يعني انا جو ليف واحد ليكسيبسيون اللي خاصني نديفيني ليها النيميرو ديالها ونعطيها لو ميساج مع الستيت.